نقولوا حيتاش كاين بزاف ديال الناس اللي ديبيتون في الدومين ديال بي تي بي و سيرتو البي تي بي او بيان سور لا شاربونت اللي هو الدومين ديالي ديال لا كونستركسيون ميتاليك. فقررت ندير هاد الفيديو للناس اللي يلاه ديبيتون في الدومين ولا ديجا في الدومين وباغيين يديروا لا كلاسيفيكاسيون، عندهم مشاكل ديال ما عندهمش معلومات كثيره وهذا، ما عارفينش منين يبداو كيفاش غيديماريو كيفاش هذا. فانا اليوم جبت لكم ان اكزومبل ديال واحد لو دوسي اللي كنت تريتيت اون فات. جي تريتي بزاف ديال لي دوسي 3 ولا 4 وغادي ندير لكم واحد سامبليفي نشرح لكم فيهم كاع لي زيتاب وداكشي. دونك كما كتشوفوا معايا هنا في لو سيت انترنت، بيان سور اللي تيدخل هنا لو سيت ديال المينيستير، بيان سور هاد لو سيت راه فيه بزاف ديال لي دوني بزاف المعلومات، ولكن بالنسبه لواحد اللي يلاه غادي يدخل باش دوكيمونطا ولا ياخذ معلومات فالصعيب عليه باش انه يوصل المعلومات سيرتو بالنسبه لابارتي اللي هو باغي يديرها، هي كلاسيفي لا سوسيتي ديالو ديال بي تي بي. بيان سور كنا كنعرفوا بانه دار هاد بيان سور هاد الكلاسيفيكاسيون اي كاليفيكاسيون ديال لي زونتربريز بي تي بي مع المينيستير سي تري امبورطون، مهمه لان كتسمح الشركات باش انك تساهم في مارشيات ديال الدوله بطبيعه الحال. وبيان سور هي من واحد الناحيه عاوتاني عندها لامباكت ديالها على الشركه، لانه يعني كتسمح للشركه بانها كتنظم راسها وانها تكون عندها تراسابيليتي على لي بروجي ديالها وعلى المعاملات ديالها وعلى حتى لونكادرومون ديالها لي ريسورس هيومين. لان الفلسفه ديال كلاسيفيكاسيون ديال كلاسيفيكاسيون ديال البي تي بي ولا دوطخ دومين مثلا، هي شنو هو، هي الفلسفه ديال شنو هي كتعطي ولا كتعرف بالموارد اللي عندك، الموارد البشريه، الموارد يعني لوجيستيكيه ولي زونجا والماتيريال اللي عندك، فهمتيني. كو سوا بيان سور يعني لي زونجا لي مويان دو برودكسيون، يقدر بيان سور يكون ان اتوليي، يقدر يكون هذا يعني. يعني شنو المعطيات اللي عندك يعني اون تيرم دو ماتيريال الموارد البشريه بيان سور اللي كنقصد بها انا لونكادرومون لي تكنيسيان لي انجينيور والناس اللي اكزيكوتيو لي زارتيزون والمسائل اللي كاينين مع ليكيب وهذا. بيان سور حتى اللي كنأكد عليه بزاف هو لي بابي، يعني خاص الشركه باش توفر فيها الظروف باش انها دير لا كلاسيفيكاسيون. هي شروط منها انها خاصها تكون عندها مثلا دي ريفيرونس بروجي، داكوغ. دونك هنايا دونك هاد لي زاتيستاسيون دو ريفيرونس جينيرالمون كيكونوا شنو هما دوك اللي هو تخدم ان بروجي مع اي كليان، بروجي ولا جوج ولا ثلاثه، ففي الاخر ديال البروجي ملي كدوز الامور مزيانه وكل شيء كدوموندي للكليان انه كيعطيك واحد لاتيستاسيون اللي كتبقى عندك في بابراس ديالك. شنو فيها اللوغو ديال الكليان اللي كيخدم، اللي خدمتي ليه البروجي، لو كونتوني ديال البروجي والمونطون اللي خدمتي ولا ديوري ديال البروجي و parfois دي ريكومونداسيون ديال دي ريمارك بلوتو ديال الكليان كوم كوا البروجي داز في لي بون كونديسيون. هنا لا فيل هذا ولا سيناتور ديال لا فيل ولا دات، هنا لا سيناتور لو كاشي، و parfois ميم في هنا في البي ديال لاتيستاسيون يقدر الكليان يدير لي كوردوني ديالو كذا كذا. دونك هنايا هاد لاتيستاسيون مهمه بزاف للشركات. علاش؟ لانها كتسمح لهم بانهم ياكسيديو من غير الكلاسيفيكاسيون، انهم اشاك فوا شي كليان طلب عليهم باش يعرف واش انه دار دي بروجي سيميلار كيجبد عليهم. وبيان سور خص يكون عندك لي زونجان بيان سور ديالك وداكشي، كيما خص يكون عندك بيان سور لا بابراس. انا غنوريها لكم غادي نهضروا عليها. بيان سور هنايا بالنسبه للكلاسيفيكاسيون نهضر عليها، ما غاديش نهضر جوست على البي تي بي ولا على شاربونت. دونك هنا غنعطيكم واحد الفكره رابيد على الطابلو دانيكس مهم بزاف في لو سوي مينيموم ديال لا ماس سالاريال. فاللي خص يعرف مثلا اي واحد بغى يدخل لهذا الشيء ديال بغى يخدم الكلاسيفيكاسيون ديال لا سوسيتي ديالو، انه مثلا لو دومين ا مثلا اللي غادي نشوفوا لو ديالو هو الدومين ال من ويزري شاربونت. ف لو سوي مينيموم ديال لا ماس سالاريال ديكلاري هو 15% بالنسبه للكونستركسيون باتيمون، بالنسبه لا شاربونت هو 7%. وهنا راه كاين هاد الدوكيومون فيه لو سوي ديال لي دومين كاملين ولا لي سيكتور كاملين. هاد لو سوي هذا علاش سي تري امبورطون، لان الشرط ديالك انه
باش تقبل في الكلاسيفيكاسيون ان الكوميتي اللي غادي تدرس لك الدوسي ديالك. وهذا الشرط الاساسي هو انه خصك تكون عندك هاد البورسونتاج خصو يتحقق. ودايوغ غادي نشوفو في الدوكيومون اللي غنتريتيو انصون. داكوغ. هاد الدوكيومون هذا ما بغيتش نهضر عليه بزاف لانها ان دوكيومون بيان سور لي تري امبورطون، ولكن خصو الوقت باش يتقرا. اللي عنده الخاطر بيان سور راه يدخل يقرا، راه فيه بزاف ديال المعلومات، راه تيشرح لك كيفاش كدوز الكلاسيفيكاسيون، كيهضر شويه على الكوميتي كيفاش كتجتمع باش كديسيدي، كيهضر لك على الغونوفلومون. اللي بغى يعاود مثلا دار الكلاسيفيكاسيون شدها بغى يغونوفلي واش غيشدها بروفيزوار ولا يشدها ديفينيتيف، شنو هما لي كا كيفاش هذا. دونك هاد الكيت دو بروسيدور دونك غنخليه لكم. ودايوغ راه كاين في لو سيت انترنت اللي شناك ولا هنايا دخلنا ليه هنا. دونك هاد لو سيت انترنت راه هو www.equipement.gov.ma ingénierie système voilà régissant voilà la profession page qualification et classification des entreprises BTP. ولا غير في جوجل تكتبوا غير classification des entreprises BTP au Maroc راه يجيب لكم هاد لو سيت. هاد لو سيت هذا علاش مهم؟ لان من بعد ملي كتوجد الدوسي دونك في المرحله النهائيه ديالك، انك ملي كتوجد الدوسي ديالك بابي وكل شيء، فكتسوميسيوني بيان سور هنا في لو ديبو هنايا ديال لو دوسي. دونك كتدخل هنايا باغ سيت كدير لو ديبو ديال لو دوسي ديالك. هذاك لو دوسي بابي اللي غادي نشوفوه انا وياكم كتسيزيه في دي زيتاب باغ كاسكاد داخل في لو سيستيم. هنايا كتسوميسيوني، كتيليشارجي كاع لي دوكيومون كيل فو، ومن بعد كدير واحد الكليك ديال انفويي باش كيمشي فوالا. دونك بيان سور هنايا هاد لو سيت هذا ولا هاد لو لين بيان سور تدومونديه نتا للمينيستير ان فونكسيون ديال لو ار سي ديالك. جينيرالمون هنا كيعطوكم لو ار سي ديالكم وكيكريو لكم ان مود باس وكتكونيكتا. بيان سور هذا كيكون هاد المود باس بروبر الناس ولا المسؤولين على الشركه بيان سور. فملي كتدخل كتعمر كتسوميسيوني ايتاب باغ ايتاب باغ كاسكاد، مرحله مرحله. في الاول كتدخل المعلومات ديال الشركه كتدخل معطيات ديال لونكادرومون ديالك او الموارد البشريه ديالك، من بعد كتجي شيفر دافير ديالك، من بعد كتجي لي دوكيومون الاخرين بيلون كذا كذا. دايوغ هاد المراحل هما اللي غنشوفوهم هذا كيف ملي كتسالي هاد المرحله ديال لا سوميسيون ديال لو دوسي في لو سيت انترنت كدير نفس الدوسي كتكاشيه وتقادو. اللي غيتكاشا يتكاشا، اللي غادي يكون ليغاليزي بحال لي فاكتور بحال فوالا لي فاكتور ديال لي زونجا ولا لي فاكتور ديال لي بروجي ولا هذا. اي حاجه اللي خصها تكاشتا الا اي حاجه خصها تليغاليزا كدير ان دوسي وكتقادوه بلي زانتركال المسائل وكتمشي للرباط كديبوزي عند المينيستير. كاين ان سيرفيس جو بونس في لو سيكتور ولا الحي اللي كاين في لي زونفيرون ديال الايكول المحمديه. داكور. دونك غادي نرجعوا لهذا، ما نهضروش دونك على هذا راه صافي الكيت هضرنا عليه. دونك غادي نوريكم ليكزامبل ديال كا تريتي بيان سور ديال الكلاسيفيكاسيون هو هذا. دونك هذا سي ان دوكيومون تري انتريسون. دايوغ راه هو اللي غادي تحتاجوه. هذا راه نورمالمون غادي يكون عندكم من بعد ملي غادي تبغيو ملي غتريكوبيريو لو كونت ديال الكونت غتواصلوا بيان سور مع المينيستير باش تيليشارجيو هاد الدوكيومون هذا. دونك هذا سيستم دو كاليفيكاسيون كلاسيفيكاسيون دي زونتربريز بي تي بي. دوسي دوموند دو كلاسيفيكاسيون اي دو كلاسيفيكاسيون دي زونتربريز دو بي تي بي. اللي خصكم تعرفوا ان هاد البي تي بي هاد الدوكيومون راه كيمشي على سيرتو بور لو سيكتور ا لو سيكتور ال. دايوغ هادو هما اللي خدمت انا اللي عارف انه هو نفس الدوكيومون تتعمرو. الملاحظه هو انك غادي نجي نشوفوها من بعد، هو انه هاد لو دوكيومون تقدر دوموندي فيه على فوا بزاف ديال لي كلاسيفيكاسيون. يعني يمكنك تعمر tu peux reproduire يعني تعمر طابلوات على شحال من مره باش تكاليفي مثلا في دو سيكتور ديفيرون سيكتور ا و سيكتور ال ولا شي سيكتور اخر. المهم حنا غنشوفوا داكشي هذا. دونك الباج الثانيه هي كما كتشوفوا الاخوان هنا عندك لو كود ديالك. هذا لو كود راه هو اللي كتريكوبيريه دونك كتعطيه لك المينيستير في هذاك لو سيت اللي شفنا قبيله. كدير لو نون ديال لا سوسيتي، لو سياج ديالها، لادريس، لا فيل، نيميرو التليفون، الفاكس، لا فورم جيريديك بالنسبه لي سوسيتي صغير هذا. بالنسبه لسوسيتي واحده اخرى راه كدير لو تيب ديالها اس ا ولا هذا. دونك دات دو كرياسيون كابيتال لا بار ديال ماروكان دون لو كابيتال. هنا
numéro de registre, un numéro de CNSS de la société, identifiant fiscal, bien sûr, و certificat initial اللي عندك دي certificats إلا ما عندكش تدخل زيرو إلا خاوية بليتو إلا ديجا عندك دي كلاسيفيكاسيون ديال الناس دي ريسبونسابل قبل خدموها وانت جيتي ريسبونسابل جديد تخدم عليها فكتمونسيوني بيان سور لي كلاسيفيكاسيون الوالا ولا اللي كانوا بريسيدامون ولا قبل. هنا بالنسبة هنا كدير هذا لي ريسبونسابل فوالا وكتجي لهاد الطابلو هذا ديال لو سوي ماس سالاريال هو اللي هضرنا عليه قبيله في داك لو طابلو اللي فيه لي بورسونتاج. دابا شفتو معايا بالنسبه للسيكتور الاخوان قلنا لو سوي ماكس سوي مينيمال هو مينيموم هو 15. لو سيكتور سي بحال مثلا هاد لو سيكتور سي 7. لو سيكتور ال هو ديال لا شاربونت هو الدومين ديالي انايا تنميتريزي هو 7%. داكا دابا كنشوفو هنا بحال هاد لو طابلو كتعمر هاد لو طابلو بحال هاد الطريقه هادي. Donc l'entreprise devra répartir son chiffre d'affaires et joindre en annexe les justificatifs de la répartition. يعني كتجواني في لو سيت ولا في الدوسي اللي غديبوزي من بعد لو دوسي اللي غديبوزي بابي كتجواني كاع لي ديكونت ولي كونطرا ولا لي بون دو كوموند ولا لا فاكتور بلوس لي مود دو بايمون. سي تري امبورطون لو كا ايشون كوريكسيون. دونك نتا بالنسبه لو كا ديال هذا دونك اش كتجيستيفي دونك كتجيستيفي دونك بحال دابا لو كا ديال مثلا لو شيفر دافير ديال واحد لا سوسيتي بحال لو كا ديال هادي باغ اكزومبل لاني 2017 مثلا بحال دابا لان ملي كديبوزي ان دوسي كديبوزي على ليكزيرسيس ديال لاني اللي نتايا فيها بحال دابا ديبوزيتي في 2017 دونك ليكزيرسيس غيكون على 2017 بلوتو 2016 لاني اللي قبل فهمتي كيفاش. بيان سور على حساب لو بيلون لا ديبوزيتي لو دوسي مورا البيلون راه كيكون بيان سور ديال البيلون ديال لاني اللي قبل بحال دابا ليكزارسيس ديال لاني والبيلون ديال لاني اللي قبل. دونك بحال هنايا 2017 اكزومبل عندنا هاد لو شيفر دافير على ريبارتيسيون ديالو على لي سيكتور اللي كاين اللي كتيكزيكوتي هاد اللي دارت هاد لا سوسيتي شيفر دافير دارتو عندها 10 مليون 120 هذا في السيكتور ا وعندها في السيكتور سي 1 مليون 500 عندها في السيكتور جي 1 مليون 5 وعندها في السيكتور ال هاد المونطون عندها في السيكتور كي هاد المونطون. دونك ملي كتجي لهنايا انت هنا كتحط هنا كترابلي هنايا لي بورسونتاج ولا لي سوي مينيموم ديال شيفر دافير ديال لا ماس سالاريال وكتحط التوتال هنايا سي لا سوم فوالا. دونك لا سوم ماس سالاريال دو توت لي سيكتور هو هذا وكتشوف هاد القضيه دي. دونك انا كنقولو مونطون شارج بيرسونيل ان 2017 هي هادي. هاد لو مونطون هذا مين كتجيبو من لي ديكلاراسيون سي ان اس اس. داكور دونك سكي في هاد لو مونطون شارج بيرسونيل بورتي سور لو بيلون ديال لاني 2017. هنا لو مونطون ماس سالاريال سي ان اس اس هو هذا. دونك 1 مليون 900 مونطون اتيستاسيون سي ديليفري ديرنيير اني 2017. هنا كتقول بانه سيت فالور اللي هي 1 مليون 7 اللي هي التوتال ديال هادشي التوتال ديال دابا هادي ريكوبيري من لو بورسونتاج بيان سور من توتال ماس سالاريال مينيموم. دونك calculé en pourcentage de chaque secteur bien sûr. Donc 1 million 7 qui représente le seuil minimum de la masse salariale doit être inférieur au montant des charges personnelles. Charges personnelles non. Montant des charges personnelles 2 millions 300. Voilà. Donc بالنسبة لهاد الكونديسيون هذا le fait que il est valable ولا il est vérifié donc c'est bon. دونك هذا دونك غادي ندوزو من بعد ليطاب الثانيه. انا ليطاب الثانيه طابلو جوستيفيكاتيف ديال سو تريتونس. هذا الا بغيتي تعمرو عمرو ما بغيتيش تعمرو كنتي يعني ساودير في لاكتيفيتي ديالك نتايا ما لا سو تريتونس ديالك ما كديباسيش تقريبا واحد 10% مثلا من الشيفر دافير اللي كدير دونك تقدر ما تهضرش على سو تريتونس. فوالا بحال دابا من هنايا كطابلو كتجي لو سيكتور داكتيفيتي دو لونتربريز. دايوغ هاد لي طابلو اللي كنشوفوهم دابا راه في لو سيت انترنيت راه بحال هكا غادا تعمرهم كل مره غادي يطلع لك طابلو فيه هاد لي زيليمون وفيه دي دوكيومون اتاشي فهمتيني. غنرجع هنايا باش نسينالي واحد لا غمارك بحال هنا مثلا في لو سيت انترنيت ملي غتعمر هاد الطابلو ياك غادي يطلب لك باش تجي فيه هاد لي دوكيومون تدخلهم اون اتاشمون غتجوانيهم
يعني غتيليشارجيهم. دونك نرجعو هنا للطابلو اللي كنا كنهضرو فيه. دونك كيما قلنا لي زاكتيفيتي اللي بغيتي تشوف مع الكوميتي ولا بغيتي تكلاسيف دير فيهم لا كلاسيفيكاسيون، بيان سور غتيكزامينيهم لا كوميتي قلنا ديال المينيستير. دونك سيكتور ا سيكتور ال، وكتبريسيزي نتا لا كلاس دوموندي. هاد لا كلاس دوموندي نتا راه كتشوفها اون فونكسيون ديال لو طابلو اللي غيسمح لك بانه اون فونكسيون ديال لي شيفر دافير رياليزي، لو شيفر دافير رياليزي شنو تقدر، شنو لا كلاس اللي نتا كوريسبوندونط ليك نتا. دايوغ هاد القضيه هادي رابيدمون غادي نمشي ليها. كاينه هنا في الجيد، باردون، كاينه هنا في الريغلومون انتيريور. فوالا كاينه هنا في الريغلومون، كاينه هنا في واحد الطابلو. انا نوريكم هنا باج دايوغ غادي نحطو لكم في لو لين ديال التيليشارجمون. فوالا هو هذا. بحال دابا غناخدو ليكزامبل مثلا ديال، نهضرو على مثلا على كلاس كائل. نبقاو هنا على كلاس كائل. بحال دابا مثلا انا هاد الطابلو اللي كنا كنهضرو عليه دابا، ناخدو لوكا ديال الكلاس ال اللي هي لا شاربونت ميتاليك ومينويزغي. كتجي كتقول اون فونكسيون ديال لي شيفر دافير ها لا كلاس اللي احتمال غناخدها. يعني ماشي داكشي كنديرو عشوائيا، وانما سي لو شيفر دافير اللي تيديسيدي اش من كلاس غادي تاخد ولا اللي تقدر تعمر عليها. دونك ان شيفر دافير كي ديباسي مليون امبليك راك كتهضر على كلاس 2. الا كنتي ما بين 6 و 15 راك كتهضر على كلاس 2. الا كنتي يلاه فتي 15 15 15 مليون ديال الدرهم راك اوتوماتيكمون وليتي في لا كلاس 1. ولا ميم شوز بالنسبه لي دوطخ سيكتور. داكوغ. دونك هنا غنرجعو للطابلو ديالنا. دونك لو دوكيومون ديالنا فوالا هو هذا. كي قلنا انت دوك ملي جيتي تشوف، شفتي الكاباسيتي ديالك اون فونكسيون شيفر دافير فين غادي تقدر اش من كاليفيكاسيون تقدر تاخد، اش من كلاس دوموندي. بيان سور لو سيكتور انت راك ديجا عارف السيكتور اللي كتوبيري فيه. دونك كتحطها، كتحط هذا، وكتحط بيان سور هنايا باغ شيفر دافير. فوالا شيفر دافير اكزيجي. فوالا بحال دابا مثلا ا 4 سيكتور ا كلاس 4، دونك 3 مليون هو اللي اكزيجي. بحال دابا كلاس ال مثلا كلاس 3 في سيكتور ال ديال لا شاربونت، بالنسبه ل ال 3 راه اكزيجي جوستيفي 2 مليون. دونك سكي فير خصك جوستيفي هاد لو مونطون غتجوستيفيه بلي فاكتور، بلي فاكتور و بيان سور بلي فيرمون بداكشي، بلوتو لي فاكتور و بلي ديكونت ديال مع لا سوسيتي اللي خدمتي. هنا لا كلاسيفيكاسيون دوموندي باغ سيكتور. دونك حنا شفنا هادشي. دونك فوالا هذا ان اكزومبل ديال الطابلو اللي فيه شيفر دافير رياليزي، لا ريبارتيسيون ديال شيفر دافير رياليزي. دونك كيما كتشوفوا معايا هنا كتحاول دير شيفر دافير على 3 ولا 4 ولا 5 كيما هنايا. كتحط التوتال هنايا اون كيلو درهم، يعني هادي راه سي 17 مليون 682 ميل. هادي راه 10,502 ميل. يعني هنا ما كنريبريزونطيوش دونك لي سوا ديزون لي ميل. داكوغ. دونك فوالا. دونك بحال هادي راه 17 مليون، دي 10 مليون، دي 17 مليون، 19 مليون، 16 مليون. هنا كتحط لو شيفر دافير جلوبال ديالك. هنا كتحط لو شيفر دافير باغ سيكتور، لي رياليتي باغ سيكتور. بيان سور راه عندك لي جيستيفيكاتور اترافير لي فاكتور ولي بريج ولا لي ديكونت اللي خدمتي. سيكتور سي، سيكتور جي، سيكتور ال، لا ميم شوز. داكوغ. دونك كتحط هاد لا ريبارتيسيون ديالك وكتجي بار لا سويت. دونك هنا بار اكزومبل هنايا مثلا تجي تقول مثلا ها لو مونطون عندي انايا مثلا بغيت نجيستيفي مثلا 10 مليون في سيكتور ا مثلا، ياك كما قلنا لو مينيموم. كتحط لو كليون المتر دوفر اللي خدمتي مع متر دوفراج باردون. كتحط النيميرو دو مارشي، كتحط لي ديكونت ديالو، دونك لي ديكونت او فاكتور. كتحط لي مونطون ديال تي تي سي، وكتحط لابار ديال شيفر دافير. داكوغ. يعني لو مونطون ديالها راه هو لابار ديال شيفر دافير، سي نورمال. داكوغ. لا ميم شوز كتحط كاع لي فاكتور وكاع لي ديكونت كيما بحال هاد ليكزامبل، وكتخرج التوتال ديالك هنايا. هنا اكزامبل ديال السوسيتي الاولى، السوسيتي الثانيه، الكليون الاول، الكليون الثاني، الكليون الثالث. فوالا ها السيكتور ا. كتجي عاوتاني السيكتور ال مثلا
لا ميم شوز كتحط سيكتور ال لاني شيفر دافير اون كيلو يعني غنجيستيفي 4 مليون هي غنجيستيفيوها فايتة نيتمون 3 مليون اللي مدوموندي في لا كلاس ال 3 مثلا ياك صافي كنحط لي كليون ديالي كنحط لي فاكتور لي نيميرو دو مارشي و نيميرو دو كوموند لو نيميرو دو كونطرا لوبجي ديال المارشي ديكونت و فاكتور كنحط المونطون ديال لا فاكتور هذا و كنحط لي لا بار ديال شيفر دافير و التوتال ديالها صافي هنا بحال دابا هنايا هادي طابلو خاوي اللي بغى يجيستيفي مثلا لا هذا باردون هذا طابلو جيستيفيكاتيف ديال لا سو تريتونس هذا تقدر في هذا لو ستاد تقدر ما ديروش كيما تقدر ديرو فوالا من بعد لونكادرومون ليي و كاليفيكاسيون دوموندي هنايا كتجي كتقول مثلا في سيكتور ا انا مدوموندي ا 2 ولا ا 1 طالب مثلا ال 3 ولا ال فوالا هادي باردون هادو لي كلاسيفيكاسيون اللي كانوا ديجا محطوطين على ود لا كلاسيفيكاسيون اللي كانت مشدوده قبل مي حنا غادي نحطو كاليفيكاسيون دوموندي حنا غنحطو هنا بيان سور دونك لي سيكتور اللي بغينا والكاليفيكاسيون هذا لونكادرومون اللي غادي نديرو اي كومبري السميات و لي ديبلوم و سي ان اس اس بحال دابا هنا لونكادرومون جلوبال لونتربريز دونك هنا لونكادرومون جلوبال كتجي دير هاد ليكزارسيس هذا كتحط مثلا الدومين ديالك الاول كونستركسيون لا كلاس دوموندي لا نوت كوريسبوندونس راه كتجيبها من هنايا كتقول عندي 73 كتحسب نوت كوريسبوندون 73 داكور انا نوريكم كيفاش هاد 73 كوفيسيون دو بونديراسيون هادي كتجيبوهم من هنا فوالا دونك كتفهم هادشي اللي تيقول هنايا دونك بالنسبه ل 1 0 9 0 8 0 7 1 نوت بونديري 73 نومبر دانجينيور نومبر تكنيسيان هنا شنو معناتها انا عندي ان انجينيور وعندي ان تكنيسيان دونك دابري هاد لا نوت كان افيكتي ليه بيان سور ان دونك اون نوت كوريسبوندونس داكور داكور بحال هنا عاوتاني في الكلاسيفيكاسيون ال عندي مدوموندي انا 3 عندي 4 ديال لي تكنيسيان عندي انجينيور لا نوت بونديري هي 30 coefficient de pondération donc ce qui fait total هي 108 la note pondérée est 103 donc la note 103 point le nombre d'ingénieurs 2 le nombre de techniciens 5 supplément d'encadrement pour les secteurs demandés en classe supérieure donc هنا تزيد هنايا bien sûr هنا كتسبيسيفي دونك كتجي هنا كدير bien sûr كتحط لي دوني ديال الناس ديالك في لونكادرومون بحال دابا مثلا لو سيكتور ا ال فوالا بحال دابا هنا لي دي جي كتحط لي ديريكتور ديال لا سوسيتي لي زانجينيور ديال لا سوسيتي والكاليفيكاسيون سي ان اس اس ولا نوت اتريبيي فوار غيد هاد الجيد هذا اللي كاتريبي لو نوت راه ديجا غترجعوا لهداك لو جيد راه غتلقاو فيه هاد كيهضروا على هاد لي بوين ديال سي فاسيل غتقرا داكشي وغتحاول تفهم ان انجينيور شحال كيعطيو في النوت ان ماستر شحال كيعطيو من النوت على حساب لك داخله فيها لي زاني ديكسبيريونس داخله فيها الدبلوم ديالو داخل فيها بزاف د الحوايج بحال مثلا لي بوين اللي كيتعطاو على التكنيسيان ماشي هما لي بوين اللي كيتعطاو على الانجينيور ولا ديوغي ديال 10 سنين 20 عام ماشي هي 5 ans ولا قل هادشي اللي كاين كتحط هنا عاوتاني لي لونكادرومون ديالك مثلا هنا تحط عاوتاني تكنيسيان هنا عاوتاني كتحط لي زوطر كادر يقدر يكون مثلا اجون ادمينستراتيف مثلا تكنيسيان انفورماتيك ليسونس اون جيستيون دي زونتربريز دونك كتحط لو ماكسيموم ديال الناس اللي عندك هنا بالسي ان اس ديالهم بلو نومبر ديالهم بلي بوا والتوتال بوان هو هذا داكوغ دابا هنا نرجعوا لواحد لا ليست غنكملوا دابا ملي سالينا من شيفر دافير وسالينا من لونكادرومون غندوزو لا ليست ديال الماتيريال اللي عندك بحال دابا هنايا غادي ندخلو ماتيريال ديال جيني سيفيل عندي بيطونيه مثلا شحال الكاباسيتي ديالها شحال من وحده لاني داكيزيسيون لا فالور ديالها ولا فاكتور باش كتجوانيها في لو سيت و ان ميم طون كتدفعها مع الدوسي نهار كديبوزي دونك لا ميم شوز شاريو تيليسكوبيك شاريو غروا مونت شارج فيبرور كومباكتور كاميون كاع الماتيريال اللي عندك اللي داخل في لي طرافو كتحطو هنايا بلي مونطون ديالو بلي فاكتور بلي جيستيفيكاتيف لو نومبر كلشي لا ميم شوز هنايا هذا دونك كتجيستيفي بيان سور سيكتور ا و سيكتور ال بيان سور الا عندك ان اتولي
كاريه تحط الكونطرا ديالو، التيران ديالك بليتو ان اتولي ديالك كتحط الدوكيومون ديالو. يعني كاع لي مويان دو برودكسيون كو سا سوا دي ماشين دو برودكسيون كتحطهم تما. هنا ريكابيتولي برينسيپ دو ريفيرونس. فوالا هنا هذا سي تري امبورطون. انا نقول لكم علاش. هنا ريكابيتول ديال لي برينسيپو ريفيرونس تكنيك دي بروجي رياليزي. دونك لي بروجي اللي انت خدمتيهم في عام ولا عامين قبل مثلا، ولا اللي كوفريتي بهم هذاك لو شيفر دافير ديال داك العام ديالك ديال ليكزارسيس، كتجي هنا كتحط لي ريفيرونس ديالك. هنا كدير ديسكريبتيف ديال البروجي، لو مونطون ديال البروجي، ديلي ديكزيكسيون 6 شهور ولا شحال ولا عام ولا هذا، وكدير هنايا متر دوفراج، يعني متر دوفراج يعني الكليون اللي خدمتي معاه ولا عليه. لا ميم شوز كتحط الماكسيموم ديال هذا. وهاد خاصك تعرف ان هادو اللي كتحطهم هنايا خص يكون عندك دي زاتيستاسيون، يعني ميمكنش تحطهم وانت ما عندكش دي زاتيستاسيون. كيما وريتكم في الدوبي ديال الفيديو، هو كدوموندي لو كليون ديالك باش كيعطيك اتيستاسيون باللوغو ديالو بالكاشي ديالو داكشي. داكور دونك نتما كتشوفوا كنعمروا هنايا لي زاتيستاسيون دو ريفيرونس دورون لاني اللي غادي يعني تمتحنوا عليها في الكلاسيفيكاسيون، اللي غادي تخدم على الكلاسيفيكاسيون. دونك هادشي اللي كاين. كتجوانيو بيان سور لي سي في ديال هادوك الناس اللي هضرنا عليهم قبيله، ديال لونكادرومون ديال اي واحد حطيتيه كتحط بيان سور لو سي في ديالو لو ديبلوم ديالو، سي تري امبورطون. وضيعوا في الاخر هاد الدوكيومون كله كتسني وكتكاشتي من عند لا سوسيتي باش كتحطو سو فورم دوسي بابي. دونك جيسبر نكون ما طولتش عليكم. حاولت الماكسيموم نشرح لكم لي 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 يعني لي زيليمون اللي محتاجه لا كلاسيفيكاسيون. بحال هاد الدوكيومون هذا، دونك تو سكي كونطرا ديال لاتوليي ولا ديالك ولا سميتك لي بيطونيير لي شاريو، المهم كما قلنا هادو سي لي فاكتوريال كاع اللي هذا كديرهم في ان دوسي وكتليغاليزيهم وكتدفعهم في الدوسي بابي. ولي زوريجينو كتسكانيهم وكتدخلهم لو سيت انترنت اللي شفنا قبيله اللي هضرنا عليه قبيله. دونك هادو سي لي دوكيومون ديال لي زونجا ولا لي مويان دو برودكسيون انا كنسميهم. وبيان سور لي بقى عاوتاني اللي غنجواني مع الدوسي قبل ما نكمل، هما لي هاد لي دوكيومون سي تري امبورطون. كتجوانيهم نتاما كيطلبهم لك في لو سيت وكيطلبهم لك في لو دوسي. بحال باغ اكزومبل اتيستاسيون ديال الشيفر دافير باغ اكزومبل. دونك اتيستاسيون ديال الشيفر دافير ها هي كتدومونديها بيان سور، هي هادي كدومونديها من عند ديريكسيون ديال لي زامبو. فيها كلشي معلومات على الشركه ديالك وفيها ليكزيرسيس ديال لي 3 ولا لي 4 اني اللي قبل. بالنسبه لاتيستاسيون دو السالاري هادي راه كتاخدها من عند سي ان اس اس. دونك ها هي شهاده كتله الاجور مصرح بها، فيها المعلومات عليك وشركه اسرائيل ولي مونطون لي زاني ومتوسط العدد الشهري للاجراء. المهم هادي دونك ان دوكيومون كتعطيه لك سي ان اس اس. وكدير لاتيستاسيون فيسكال. فوالا لاتيستاسيون فيسكال ها هو الدوكيومون ديالها. شهاده جبائيه للمتعهدين في الصفقات العموميه حتى هي كتجوانيها مع الدوسي. داكور دونك ها هي كاشتي مقادة مسائل. وخلاص كدير لو بيلون ديالك ديال لاني. تقدر دير بيلون ولا 2 زاني ولا 3 زاني. هذا مي نورمالمون ليكزيرسيس اللي كتدير عليه هو ليكزيرسيس اللي فات، حيتاش كما كتعرفوا الكلاسيفيكاسيون ديما كتكون كترونوفلا شاك عام ولا شاك 2 زون. مي جينيرالمون ليكزيرسيس ديال العام اللي كي هذا والباتونت والار سي هادو راه ضروري خصك تدفعهم دي دوكيومون بيان سور ليغاليزي، ولا بارفو كيطلبوا لكم لي زوريجينو في الديبو ديال الدوسي بابي. هادشي اللي كاين. دونك كنتمنى نكون هضرت على بزاف ديال لي بوين اللي متعلقين بلا كلاسيفيكاسيون. اللي عندهم دي كيسيون نيزيتي با م كونتاكتي، انا نخلي لكم لو سكي غيد و دوكيومون اللي عندهم علاقه بالكلاسيفيكاسيون غادي نديبوزيهم لك في لو سيت. وميرسي ودعمونا وابونيو في لاشين. ميرسي الله يعاونكم.